تعالوا نشوف السؤال ده هنا في الإملي examination. بيقول the investigation of choice in case of post-menopausal bleeding after transvaginal ultrasound is. يعني بعد ما نعمل transvaginal ultrasound في حالة post-menopausal bleeding ايه الانفستيجيشن اوف تشويس دي؟ الحقيقة ما فيهاش تفكير كتير، يعني دايما اوتوماتيكالي في النساء دايما نحب نعمل فراكشنال ايه كيوريتج عشان ايه نشوف الخلايا، نعمل فبعد ما عملنا الالترا ساوند بنعمل فراكشن كيوريتج ايه عشان نشوف ايه الابنورماليتي اللي موجوده بالظبط. دي ستيب يعني 2 على طول بعد الالترا ساوند. فدايما في حالات النساء بعد الالترا ساوند في حاله بوست مونوبوزال بليدنج لازم نشوف في اندوميتريال كانسر، في ايه حاصل في اليوترس في الاندوميتريوم، فبنعمل فراكشنال ايه كيوريتج ونبعته ايه للباثولوجي عشان يتشاف. 42 years old obese woman presents with 9-month history of burning epigastric pain which is worse at night or after oily food. هو عاوز يقول obese women عشان يعني يدي هنت لحاجه معينه ان حاجه اسمها الاسوفيجيال كانديدياسيس تبقى مور كومن فيهم. بقى لها 9 اشهر history of burning epigastric pain worse at night and or after oily food. After the last 2 weeks, she has developed occasional dysphagia to solids. Endoscopy shows hiatus hernia, inflammation and stricture at the lower third of the esophagus. What is your diagnosis? هو الحقيقة طبعا يعني صعب الواحد يوصل لدياجنوز نهائي كده إلا إذا لقينا صفات معينة في الاندوسكوبي. شكل الانفلاميشن ده ايه يعني، ده برضو دي تهم، ولكن ان جنرال هي دي مش حاله بالبر بولسي طبعا، ملهاش. التانية مشكله في البلع في النيرفس سيستم. السوفاجيال كارسينوما بيبقى مور بروجريسيف ومش هنلاقي في ما كناش نلاقي انفلاميشن، وبالما كنا هيبان الكانسر على طول. جاسترو اسوفاجيال ريفلكس ديزيز يدخل في الديفرنشال دايجنوز والاحتمالات. كاردياك اكاليزيا واسوفاجيال كانديديازيس. هو هنا واصل للدايجنوز ان دي حاله اسوفاجيال كانديديازيس لان الجاستروسوفيجيال ريفلكس يعني ريرلي ان يعمل ايه ستريكتشر. الكاردياك اكاليزيا برضو كان بانت في الانفستيجيشن. فاسوفاجيال كانديديازيس ممكن تعمل كل الحاجات دي اللي هي بيبقى burning sensation وبيزيد at night، وممكن rarely هو جايب الحاله الرير، هي دي بس ايه اللي ملخبط البعض فيها، ان هو جايب الكونديشن الرير ان يوجوال اسوفيجيال كانديديازيس ما بيبقاش فيه ستريكتشر، لكن rarely ممكن تعمل ستريكتشر. ولذا هو لما قال occasional dysphagia للسوليدز وكان فيه ستريكتشر، ده جايب the rare case of esophageal candidiasis اللي بتبقى اساسا يعني دي اللي بتبقى تشيزي ابييرنس للاكسوديت ان هو كان هيبان على طول، ورير كومبليكيشن ليها الاسوفجيال ستريكتشر. فهو واخد الحاله بالرير كومبليكيشن دي وظهر لنا حاله اسوفجيال ستريكتشر عامله لها الديسفيجيا للسوليدز بقى لها 9 اشهر تعبانه منها، وبعد كده ديسفيجيا للسوليدز لقينا انفلاميشن موجود في اللور. دي تيبيكال، دي ممكن تمشي مع اسوفجيال ايه كانديديازيس، ودي كان اختيارهم ايه للاجابه. it is recognized ان يحصل esophageal stricture كcomplication ايه ليها. Which of the following statements is or are correct concerning the cardiovascular response للشوك؟ هو حاطط مجموعة حاجات للكارديوفاسكولار ريسبونس للشوك بيحصل فيها ايه. فبيقول ايه changes in cardiac contractile function. على فكرة اللي كاتب ديبيتابل دي انا جايلي الاسئلة موجودة كده فيعني لكن انا بضع لكم الاجابات الايه السليمة مع بعض بنحطها. changes في الكاردياك كونتراكتايل فانكشن شيفت الفرانك ستارلينج كيرف اب اند داون. الكلام ده مظبوط، فانا مش هكمل حتى يعني ما طالما الاجابه يقينيه خلاص. انا ده التكتيك بتاعي في الامتحانات دي ان انا خلاص متاكد من حاجه. هو الستارلينج لو لما نيجي نشوفه الكاردياك ستارلينج كيرف ده اهو ده النورمال. المايكارديال كونتراكتيليتي اب وداون، لو اب ده مع الاكسرسايز، لو داون في حالات الايه الهارت فيلير. ففعلا في حالات الكارديوفاسكولار ريسبونس للشوك
القاعده بتقول changes in cardiac contractile function shift the Frank Starling law ستارلينج كيرف سوري اب اند داون. هو فعلا ادي الفرانك ستارلينج كيرف اهو. وفي حالات ايه المايوكارديال كونتراكتيليتي دي ممكن تبص تلاقيها عليت اب اند داون depending هل داخل في هارت فيلير ولا هل هو بيعمل اكسرسايز، فبتتغير اب وداون زي ما ايه ما هو ايه وصف ايه بالظبط. Complications of evacuation and curettage of the uterus do not include. خدوا بالكم بس من كلمة do not، أصل ياما الواحد في الامتحان بيبقى فاهم الممتحن عاوز الإجابة الصح. هو هنا الإجابة الصح في do not، يعني في النافي، يعني بمعنى إيه؟ لازم ناخد بالنا من إن هو بيدور على إيه؟ على الحاجة الغلط هنا. فهو الكومبليكيشن بتاع evacuation curettage يوتراين بيرفوريشن طبعا ممكن يحصل معاه، هيموريج اكيد، انفكشن يقينا تنقل انفكشن، اشرمان سندروم يس اللي هي فايبروزس بعد الكيريتج وبتعمل انفيرتيليتي وفايبروزس جامد قوي داخل اليوترس. امنيوتيك باند سندروم ملهاش علاقه بالفراكشنال كيريتج، دي عباره عن باختصار شديد الجنين بيحصل ايه امنيوتيك باندز حواليه تقعد تلف ايديه ورجليه من الامنيوتيك اللي ملهاش اي علاقه بموضوع الفراكشنال والكيوريتج. ولذا فحينما سال complication of evacuation and curettage do not include do not include amniotic band syndrome، دي حاجه بتحصل لاسباب تانية خالص ملهاش علاقه بالايفاكيويشن كيوريتج، تبقى باندز كده ايه rare condition، بيبقى strands of amniotic sac بتبدا تنتانجل الديجيت والليمز واذر بارتس من الفيتس زي ايه الرسمه ايه دهيت. فاجابه هذا السؤال اللي هي كل ده بيحصل في الايفاكويشن كيوريتج ما عدا ايه الحاجه اللي هي ملهاش علاقه بيها اللي هي امنيوتيك باند سندروم، دي حاجه بتحصل في الاسباب تانية خالص في الحمل كما ذكرنا. والى اللقاء مع الاسئله القادمه باذن الله.